Coucou, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah alaikum kam labas. Alors aujourd'hui, je reviens avec une nouvelle recette, liée baqlawa. Donc voilà, la vidéo elle sera un peu longue. يعني ça, j'ai jamais fait une vidéo طويلة قد هذه. Donc هنا عندي 5 mesures، اسمها 5 كيلات تاع فارينة. الكاس اللي تكيلو به الفارينة هو اللي تكيلو به الماء زهر ولا يعني السمن ولا الزبدة ولا. دونك هنا عندي 5 كيلات عندي 5 كيلات فارينة، كيلة ماء زهر. فوالا عندي بيان سور اون بانسيت سال، ملح، شويه ملح. وهنا عندي الزبده. انا البقلاوه تاعي نديرها بالزبده، تقدروا ديروها بالسمن، تقدروا ديروها بالزبده، تقدروا تخلطوهم لي دو. انا واش ندير، هاد الكيله تاعي تاع الزبده ما نعمرهاش حتى الفوق، يعني موا ان دوا. هذاك ان دوا اللي قعد نديرو زيت. علاش ندير الزيت؟ باسكو الزيت il va me donner هذاك لو كوتي croustillant، راح يجي بلو croustillant، يعني البقلاوه تجي تقرمش كتر. فوالا هذا ما كان. فوالا دونك هذاك شويه برك، يعني هذاك لو موان ان دوا اللي ما عمرتوش نعمرو بالزيت. يعني نورمالمون vous avez compris. دونك فوالا دونك هنايا نخلط الملح مع لا فارين، نخلطها مليح. من بعد في راجوتي الكيله تاع هاديه الزبده. قلت لكم تقدروا ديروا السمن، تقدروا ديروا تخلطوا الزبده والسمن كيما تحبوا، مي انا نحبها كي تكون بالزبده، كل واحد كي واش يحب. دونك هنا واش راني ندير، شغل كوم سي جو سي ان تران دو سابلي لا بات. فوالا نخلط كلش. هنا يعني تشمخد كامل، تشرب كامل هذاك لي دام. فوالا ودركا راني حنطمها بالماء زهر. انا نطمها جوست بالماء زهر. كان يخلطوا الماء والماء زهر، انا نحب نديرها غير بالماء زهر. راني يعني ما نفرغش الكيله كومبليت، ما نديرش الكيله كومبليت على ضربه، ندير ونطم. انا هاد الكيله اكزاكتومون ما درفدت لي، طمت لي كامل لاباط. فوالا هنا راني نزرب باسكو لا فيديو لو كان ما نديرهاش هكذا تقدر تكون فيها كاش ساعه، جات بزاف طويله. دونك سكو في اون فوا ما نطمها واش ندير، نعجنها. انا لاباط تاع البقلاوه نعجنها، عجنوها هكذا، ديروها في البيتران ولا عجنوها بيدكم. فوالا ديجا هكذا راهي طريه. دونك واش ندير، سي تري امبورطون تغطيوها وتحطوها في الفريغو تبات لي لا كومبليت. لا بات تاع البقلاوه لازم تريح ولازم تبات، يعني دو بريفيرونس اذا تحبوا ان ريزولتا مليح ديروا هكذا. وجدوها في الليل وخليوها تبات الصباح كي تنوضوا ديروها. سما لازم تريح كاش 6 8 هكاك، لازم تريح لا بات. دونك انا هنا فوالا بعد ما هدي سي لو لوندومان، شوفوا طريه لي هايله. بيان سور كي تخلوها كي تسخن شويه، كي تخرجوها من الفريغو لو طون لي تطلق روحها. دونك انا واش راني حندير بلو كوبات، جو في كوبي هذاك لو بودان. دونك نحكم وحده باش يجيبني كامل كيف. فوالا ولا انفيرون يعني يتشابهوا هكا لي بول، ماشي وحده كبيره بزاف وحده صغيره بزاف. فوالا دونك هنا انا دارت لي 10 بول. دونك واش ندير، جلي غول هكا نكورهم كيما راني ندير، نحطهم كامل. الوغ انايا البقلاوه واش ندير 4 من تحت و6 من الفوق. دونك عندي هنا 10 بول دو بات. بيان سور لي بول دو بات توجور نغطيوهم باسكو سينو ينشفوا اي تو، دونك نغطيهم. عندي لا مايزينا اللي حنحل بها، ولا ما ديروش لا فارين، ديروا لا مايزينا كي تحبوا تحلوا البقلاوه. وعندي هنايا الحلال. فوالا وهذه الزبده. دونك هنا عندي 250 غرام تاع الزبده، ندوبها ونحطها قدامي. انا هذه 250 غرام جاتني سوا يعني جاتني جوست مع هاد لا كونتيتي. ما قلت لكم انا ندير 4 من تحت و6 من الفوق. دونك ها هي لاباط. دوك تشوفوا كي ريحت، دوك تشوفوا كيفاش تتحلي تري بيان. الوغ شوفوا هنايا درت ان بو دو مايزينا غير شويه ونبدا نحلها. انا نحلها بالحلال كيما تاع زمان. كاين اللي يديروها بلا ماشين، مي انا جو تروف كو لا ماشين تطول بزاف، و سي تا اون فوا بلا ماشين ما عجبنيش الحل. الوغ جو بريفير نديرها بالحلال وتتحل تولي ترونسبارونت. دوك تشوفوا لو ريزولتا تتحل تري فاسيلمون. شوفوا كيفاش تتحل،
تتحل فريمون. على بها قلت لكم لي لابات لازم تريح. دونك انا نحلها لو ماكسيموم. Bien sur le plateau, un plateau rectangulaire environ 40 cm هكاك. فيه 40 cm ou là 42. Donc je vais vous le montrer en tous les cas. Donc شوفوا كيفاش. Donc شوفوا بلي le plan de travail le plan de travail دوك يبان تحت لا بات. Donc je vais vous montrer. هنا هاداني ما زربتش فيها باش تشوفوا مليح. Mais après les autres étapes راح نزرب باسكو باش لا فيديو ما تجيكمش بزاف طويله. دونك شوفوا كيفاش راهي تتحل تري فاسيلمون. ودرت لها جوست خطره شويه برك تاع لا مايزينا سي تو. دونك لو كان ديروها كيما انا بالحلال حلوها تري بيان. هذيك لا بتيت بول راح تعرض هكذا وتتحل. سي سا لو تروك كي بيان في لاباط تاع البقلاوه سورتو كي تريح راح تتحل. يعني ماشي تقولوا ما تتحلش ولا نو. بالحلال تتحل تري بيان. قد ما تحلوها قد ما تتحل. شوفوا كيفاش لو بلان دو طرافاي راهو يبان. هذاك لو روز راهو يبان من تحت. شفتوا كيفاش راهي شغل بريسك ترانسبارونت رقيقه. حلوها تري فين كيما درت انا هكذا. دونك شفتوا كيفاش قد ما تحلوها قد ما تتحل وما تعييكمش. سي سا لو تروك كي بيان فيها سي كو ما تعييكش كي تحليها هكذا ما تعييكش كامل. دونك شوفوا لو روز تاع لو بلان دو طرافاي من تحت راهو يبان. شغل ولات ان بو ترانسبارونت لا بات كوم تشوفوا. وكي تترفد تري فاسيلمون. ماشي زعما تلصق لكم في لو بلان دو طرافاي ولا با دو تو. شوفوا كيفاش تترفد فاسيلمون ما تلصق ما والو. دونك شوفوا ترانسبارونت تولي. دونك انا هاو لو بلاطو ديالي قلت لكم مانيش عارفه اكزاكتومون من جاب ربي فيه 40 سنتيمتر. دونك واش ندير الزبده دايبه. تقدروا ديروا سمن دونك كيما تحبوا زبده ولا سمن هكذا. ندير شويه في لو بلاطو ديالي ومن بعد نرفد لاباط اللي حليتها ونحط بيان سور نحطها داخل لو بلاطو. شفتوا كيفاش تتنحى تري فاسيلمون. شوفوا ترانسبارونت. يعني ما تلصق لكم ما والو. تقدروا تزيدوا تجعدوها بيدكم. يعني كي ترفدوها تزيدوا تجعدوها. هذا فيديو طويله مي حبيت جوست نفهم مليح البقلاوه كيفاش انا نديرها. جو سي كليا تالمون دو ريسيت وانا مانيش حلوجيه. انا جو سوي اون بيرسون كي ام لا كوزين ونحب لي غاتو. دونك نحب نديرهم فوالا. نحب نطيب نحب سي بور سا. ونتعلم توجور وحدي. دونك فوالا جام بيان بارطاجي. دونك ميم تتقطعوا هكذا كي تكونوا تسقموا فيها تتقطع سي با غراف باسكو يوغا بليزيور كوش على فان. هادوما كامل سي لي شوت تاع البقلاوه. يعني هو الصح سي لاباط منا في الوسط. سينو هادوما تاع لي كوتي ما يهمش لو كان تتقبلكم لاباط نورمال. دونك هكذا راني نسقم فيها. دونك شوفوا كيفاش راهو ديجا لو بلاطو يبان من تحت. دونك باش تشوفوا بلي شحال تجي رقيقه وشحال تجي خفيفه هاد لاباط. دونك فوالا درت لا بروميير بات دوكا لا بروميير كوش. دوكا ندير لها الزبده ونزيد نحل لا دوزيام. فوالا دونك كيما قلت لكم انا جو في فير 4 من تحت. دونك 4 طبقات من تحت و5 من الفوق. باردون و6 من الفوق. دونك هنا سي لا ميم شوز. انا حنحل كيما قلت لكم طولت باسكو حبيت تشوفوا شغل اكزاكتومون واش درت. يعني جي تو مونطري.
دونك هنا زربت لا فيديو سي ميو باش ما نطولش اكثر. دونك فوالا نحلها تري بيان كي تتحل تري فاسيلمون وتترفد تري فاسيلمون اوسي. باغ اكزومبل اللي ما عندهاش لا ماشين ماشي باسكو ما عندكش لا ماشين تاع البقلاوه كي ما ديريهاش بالحلال برك. انا جلي توجور انا البقلاوه كل عيد عندي شكرا كاش 5 وانا نديرها كل عيد نديرها البقلاوه. دونك سي تعرف خطره برك بلا ماشين مي عياتني بزاف سي تري فاتيغون و لو ريزولطا شغل كيف. دونك جو مي سوي دي نحلها بالحلال خير ما تعينيش بزاف بالحلال. دونك فوالا هنا نسقمها. قلت لكم لي كوتي ما يهمش باسكو هذوك سي دي شوت راح نقطعوهم. دونك هو صح سي يعني لا بات هكذا ما تكونش متقوبه من الف الوسط تو. دونك فوالا هنايا دونك هنا سي لا troisième couche. لا troisième couche دوك تاني كندير لها زبده ونزيد لا quatrième. دونك هنا اني وريت لكم لي جي في 3. دونك هذه سي لا quatrième. شفتو كيفاش ترانسبارونت يبان كلش لو بلان دو طرافاي تجي رقيقه. فوالا دونك هذه سي لا quatrième. دونك هنا من تحت سي بون درت 4 سا سوفي. دوكا جو في فو مونطري. دونك كملوا نوري لكم. حبيت نوري لكم يعني كلش شحال من تبقات درت كيفاش درت اكسبري يعني سي بور سا لا فيديو حتجي طويله مي سي با غراف. اي في لا بار دانفورماسيون بيان سور نكتب لكم لي زانغريديون كامل. دونك دوكا واش انا حندير عندي اللوز والجوز. انا البقلاوه نديرها باللوز والجوز. دونك هنا واش انا حندير انا حنحطهم يتقل يعني كيفاش يقولوا يا ربي حمصهم. فوالا حمصتهم ورحيتهم وشوفوا كيفاش نرحيهم يعني ما نحيهمش رقاق. فوالا شغل شويه فيهم دي مورسو ماشي رقاق اون بودر. دونك انا هنا واش درت 4 كيلات تاع الجوز واللوز. شوفوا كيفاش ماشي اون بودر. انا البقلاوه ما نحبش ندير اون بودر شغل هكذا نحب كي ناكل نحس يعني اللوز والجوز. دونك درت 4 كيلات تاع اللوز والجوز مخلطين ودرت كيلة سكر. فوالا معمره مليح الكيلة تاع السكر هكذا. دونك قلت لكم 4 كيلات تاع اللوز والجوز مرحي ولا تحاولي يحب يديرها باللوز يديرها، يحب يديرها بالجوز يحب يديرها بالكاوكاو، كل واحد باش يحب يديرها. دونك المهم ديروا 4 كيلات وكيلة سكر. ودركا اني حندير شويه تاع الماء زهر مانيش حنطمها باش تولي لي اون بات نو. راكم تشوفوا درت الربع تاع الكاس اني حشغل نشمخها برك. دوك تشوفوا كيفاش je vais pas la rendre une pâte je vais juste هكذا نشمخها باش تجيني مزربعه. دونك انا هنا درت ان كار تاع الكاس ربع تاع الكاس شويه برك. فوالا سا سوفي. دونك شوفوا كيفاش تجي مزربعه هكذا حبيتها. فوالا ما تنسحق ما لازمش تكون اون بات. فوالا كوم سا. Donc دركا ce que je vais faire c'est que اني حنزيد لها 2 cuillères à soupe تاع الزبده اللي دايبه. الزبده اللي كنت ندير بها في لو بلاطو دوك نوري لكم. دوك vous allez voir فوالا هذه اللي كانت في لو بلاطو اني حندير منها 2 cuillères برك. فوالا باردون اللي كانت في لا كاسرول دايبه هذا ما كندير لها 2 cuillères نزيد نخلطها اي سي بون. انا ما ندير لها قرفه ما ندير لها حتى حاجه. كاين حتى اللي يديروا زاز دو سيترون في البقلاوه الوغ كو ما بور موا انا البقلاوه نحب كي ناكلها نحس لو غو تاع البقلاوه ما نحس لو غو ني تاع القرفه ني تاع حتى حاجه. دونك نحمصهم ندير لهم السكر شويه ما زهر سي تو. دونك هنايا فوالا هنا بعد ما درت 4 تبقات دونك لي 4
les 4 étages هادوك. Je vais rajouter اللوز والجوز هذيك لا فارس ديالي. فوالا زربعوها شغل ما تعبزوش عليها، زربعوها جوست هكذا بيدكم. دونك هذا سي ان بلاطو ماشي كبير بزاف وماشي صغير، il est moyen نقدروا نقولوا. فيه كاش 45 سنتيمتر à peu près 40 en tout cas ماشي تحت 40 سنتيمتر. فوالا دونك فوالا هنا سقمتها مليح. j'ai mis la première couche. درت من بعد زدت سما لا 5e كوش فوقها، ومن بعد فوقها درت الزبده وزدت الاخرى لا 2e كوش باردون. هنا درت لا 3e كوش. هنا راني نزرب باسكو جو مي في دي فوالا ما نقعدش نوري لكم كل ما نحليتو. دونك بيان سور بين شاك كوش ندير زبده، لازم زبده لي اوبليجي ولا السمن. فوالا هنا سي لا 5e كوش كيما راكم تشوفوا. دونك بين تبقى لازم نديرو زبده كيما لي كوش التحتانيين سي لا ميم شوز من الفوق. فوالا قعدت لي وحده هنا. دونك هذه سي لا 5e كوش. بيان سور هذه الفوقانيه اسيو ما تتقبوش لا بات من الفوق، لي كوتي معليش ينتقبوا باسكو نحيوهم سي دي شوت، مي لا بات ما تتقبوهاش من الفوق. دونك فوالا نزيدو الزبده وهذه سي لا 6e كوش. فوالا فوالا شوفوا كيفاش تتكسل. اون بليس تقدروا تكسلوها تزيدوا تجبدوها بيدكم ما يصالها والو. هاد لا بات فريمون نحبها انايا كي نخدمها جو سي با نحس بلي ما نعياش كون جو في لا بات تاع البقلاوه هذه. دونك فوالا هنا شوفوا سقمتها يا اوكان ترو. دوك سكو جو في فير شتو هذوك لي بتيت بول. بون فوالا قبل ما نحي لي بول نقطع هذاك الزايد هذاك نقطعه كامل باسكو كان ندخلها هكذاك راح تتحرق لي في الفوق. دونك فوالا عبزو مليح من لي كوتي. من بعد واش ندير نجيب ان كوردون. شتو هذوك لي بتيت بول باسكو كي ديروها حيكونوا دي بول. واش ندير نتقبهم جوست بالكوردون هذا ما سي تو. لو كان تصيبوا كان يجيوكم دي بول تقبون كيما يجيوكمش ما ديروش. مي فوالا ومن بعد واش ندير نقطع ابري سا ديبون كل واحد كيفاش يحب يقطع دي مورسو خشان دي مورسو دي مورسو رقاق صغار بلوتو كل واحد يدير كيما يحب. دونك فوالا j'ai commencé à couper. de préférence يكون موس مليح. voilà après اللي يحب il y a plusieurs formes. انا هذه c'est la plus facile يعني à couper surtout مع لو بلاطو. هذيك اللي نديروها en losange هذيك لازم يكون عندنا ان بلاطو مدور. بصح كي ديروا في ان بلاطو هكذا نورمال تقطعوها دي كاري نورمال. انا نقطع ميم لي با هذوك باش من بعد كي نجي نقطع كي طيبي تو تجيني سهله. يعني هذوك لي شوت نحيهم ابار وهذوك نتما نحي غير من لي شوت نحيهم فاسيلمون. فوالا سي كو جو فو دير. دونك فوالا bon انايا جو سوي با vu que مانيش حلواديه دونك je sais que بلي ماش حنقطع وحده égal à l'autre mais ça va. دونك دوكا واش انا حندير نرشق اللوز والجوز اللي قعدوا لي هذوك قعدوا لي كلكو جوزات رشقتهم ودوك نزيد اللوز تانيك. vous pouvez même dérouler les deux ولا كل واحد يديرو شي يحب. voilà c'est mon moment préféré كي ندير البقلاوه كي نرشق لي اللوز والجوز.
دونك فوالا كاين اللي دخلتهم بالطول كاين اللي حطيتهم بالعرض. on peut faire كيما نحبوا يعني هذيك ابري سي اون ديكوراسيون كل واحد يدير كيفاش كيما يحب. دونك فوالا شوفوا هنايا سي بون راهي واجده. دونك سكو جو في فير انا حنزيد زبده من الفوق قبل ما ندخلها في الفور، والفور لازم يكون شاعل قبل ما تدخلوها بيان سور. باغ اكزومبل اذا تحبوا طيبوها لو جور ميم تقدروا تدخلوها هكذا لو جور ميم، واذا تحبوا تزيدوا تخليوها تقعد تقدروا تزيدوا تخليوها تقعد يعني سي با ان بروبليم. دونك انا هنا فوالا زدت لها زبده ولو فور كان يسخن. فوالا كيفاش جات بيان سور كاين ان كاري كبير على واحد اخر معليش حطيتها طيب ا 180 دوغري من الفوق ومن التحت. عسوها البقلاوه لازم تعسوها فوالا. دونك هنا العسل انا عندي 1 كيلو تاع العسل. دونك انا واش ندير نخلط العسل الحر مع العسل نورمال هذاك اللي نشيوه كيما نونوخس ولا. دونك واش ندير تقدروا ديروا زعما سوا لا مواتي تاع عسل الحر ولا مواتي تاع عسل كيما نونوخس ولا هذوك لي مارك، ولا ديروا الربع باغ اكزومبل ديروا تخليو ان كار ديروها عسل الحر اي لو ريست عسل انا ندير نص نص فوالا كيما تحبوا. دونك هنا بعد ما طابت تكون حمرت تري بيان هكذا. انا دونك نحطها طيب من الفوق ومن التحت، واللي ما عندوش الفوق من الفوق ومن التحت يطيب قبل لتحتها ومن بعد يطلع الفوق. دونك لازم هي تكون سخونه والعسل هكذا كيما راكم تشوفوه يعني نورمال بارد. هي البقلاوه لازم جوست نخرجوها من الفوق نفرغوا عليها العسل. راح تشرب كامل هاد لا كونتيتي تاع العسل. دونك بور لا كونتيتي اللي وريت لكم يعني لي ميزور اللي وريت لكم تدي لكم 1 كيلو تاع العسل. انا واش ندير كيما قلت لكم نخلط العسل الحر مع العسل نورمال. علاش؟ باسكو سينو تجي بزاف قاطعه البقلاوه. دونك كي تخلطوها تاني تجي بنينه. دونك فوالا هنا دوكا سكو جو في فير انايا بعد ما عمرت فرغت لا كونتيتي تاعي تاع العسل واش ندير ما نغطيهاش باغ كونطخ نخليها هكذا تبات توت لا نوي. فوالا نخليها لازم هذاك العسل كامل يتشرب. انا هنا درتها في الليل طيبتها في الليل درت لها العسل تاعها وخليتها تبات توت نوي. سي امبورطون البقلاوه ما تاكلوهاش تو سويت لازم تشرب لازم العسل هذا كامل يشرب. اي il faut faire très attention jamais ما تحطوا البقلاوه يعني هذا وين طيبتوها ودرتوا العسل وتحطوها في الفريغو جامي باسكو لو كان ديروا هكذا هذاك العسل راح يبرد راح يجمد اي دوكو ما راحش تتشرب مليح. دونك خليوها على برا. انا جلا لاس توجور هكذا على برا نخليها تشرب توت لا نوي. تقدروا تحطوا اون سيرفييت هكا ولا اذا تخافوا كش عفسه تجوز عليها مي فوالا سينو تخليوها على البرا ما تحطوهاش في الفريغو لو جور ميم. دونك فوالا ندير هكذا باش تزيد تدخل من لي كوتي اي بي فوالا. دونك انا جي لي ليسي توت لا نوي. دونك شوفوا هنايا كانت بدات تشرب سا سي لو لوندومان. شوفوا كي قطعتها شربت كامل لا كونتيتي تاع العسل. شوفوا لو فيتاج كيفاش يجي تجي فريمون سوبر بون هاد البقلاوه يعني انا البقلاوه تاعي كامل يحبوها. دونك جيسبر كو ما ريسيت عجبتكم اي على بروشين ان شاء الله. اي فوالا صحه عيدكم وصحه فطوركم.